الله. قالها يا زينب ذول مني به صدقي يا صحبتهم عجب بيارغهم لمهم حبيبي بخيبته وقليلهم تدرون زينب خايفة نغديرهم دخلت الروس وذبة وعمايمهم دخلت الروس وذبة وعمايمهم للخيمة مالي معرق ضوكيلهم للخيمة مالي معرق ضوكيلهم قال للها بن ظاهر يا بنت علي قال لها بن ظاهر يا بنت علي باكر اشلع عيون